طريقة تحميل وتنصيب الأومنت بلس بلس بالويندوز بصورة صحيحة. راح ناخذ في هذا الفيديو خطوة بخطوة، لأن الباحثين أو المستخدمين الأومنت بلس بلس من يريد يحمل أو ينصب راح يتواجه مشكلة في التعامل مع الأومنت بلس بلس، لأن التنزيل عندنا هنا مرحلة جدا ضرورية حتى يتم الشغل بصورة صحيحة. فإذا نصبته بصورة صحيحة راح يتنفذ البروجكت، لأن راح تلقى الأومنت موجود بمختلف الويب سايتات، فنريد نشوف وين موقع الويب سايت وشون حيتم النصبه داخل الويندوز. عندنا الآن الفيرجن الموجود اللي يدعم الويندوز هو الأومنت 5.6.2. هذا يعتبر الآن آخر إصدار من إصدارات الأومنت وموجود داخل الويب سايت. هذا الإصدار الأخير هو سبورت إذا كانت الحاسبة المعمارية تشتغل فيها اللي هي 64 بت، وكذلك للويندوز 7 ويندوز 10. يعني في حال حاسبتك الأوبريتنج سيستم فيه 10 أو 7 و64 فراح يكون متوافق مع الإصدار 5.6.2. هذا الإصدار يكون متوافق مع هذن فقط. أما إذا تقول لي أنا صح الأوبريتنج سيستم شغال في 7 أو شغال في 10 مثلا، ولكن المعمارية اللي تدعمها 32 حاسبة، هنا راح تنزل أومنت 5.0. ليش؟ لأن أكو إصدارات موجودة، أومنت 0.3، أومنت 0.4، أومنت 0.5، وكلهن بيهن مجموعة من الإصدارات ودعم إصدارات جديدة. فكل إصدار اللي يظهر إلى توافقية مع نوعية الأوبريتنج سيستم ونوعية الويندوز. خلينا نشوف الويندوز مالتنا شلون. نروح من كمبيوتر وديسك كمبيوتر وندوس هنا رايت كليك ونروح لبروبرتيز. هنا راح تشوف عندك الويندوز 10 وراح تشوف المعمارية اللي تدعمها هاي سيستم تايب 64 بت، فمعناتها احنا راح نسطبها في هاي البيئة الحاسبة وتكون هاي متوافق مع العمل. فمباشرة نروح الى الجوجل. من جوجل راح تكتب فقط اومنت بلس بلس. بعد ما كتبت اومنت بلس بلس وتدوس انتر راح تظهر لك مجموعة من الويب سايتات. احنا اللي نريده الموقع الرسمي اللي هو دائما نكتب omnetbb.org. من نشوف هذا اللينك، من نشوف هذا الموقع معناته موقع رسمي. فما تختار هذا الخيار الاول يعني وتفتح راح يظهر لك الواجهة الرئيسية في الموقع الرسمي بالأومنت، أو تروح مباشرة من داونلود وراح تشوف الفيرجن وتقوم بتحميل وتثبيت الأومنت. هاي إذا ظهرت في الواجهة الرئيسية الأومنت، هنا عندك كلمة داونلود أو عندك هنا داونلود، فبس تدوس كليك راح يوديك للواجهة اللي من عندها قوم بتحميل الإصدار. هنا مثل ما تشوف دائما إذا يظهر لك الإصدار الأحدث اللي الأومنت بلس بلس هي من دعمت هذا الإصدار راح نلقاه موجود هنا، وهذا الإصدار هو يكون الليتست. إذا ردنا إصدارات أخرى فنروح على الأولدر فيرجن اللي هي الإصدارات القديمة. راح تشوف 5.6.1 هذا 5.6 5.5.1 وجاي يقل لحد ما وصل 5 هذا 5.3. بعدين راح هنا لو تلاحظ هذا 5.0 اللي قلنا عليه في إمكانك تشتغل إلى 32 بت. هنا عندك الإصدار 4.5 وهاي مجموعة من الإصدارات القديمة بإمكانك أن تتعامل معها. فإحنا اللي نريده هو الإصدار الحديث اللي راح ننزله في الحاسبة، لأن هذا راح يكون متوافق مع الأوبريتنج سيستم الشغال فيه. هنا مثل ما تشوف اومنت بلس بلس يدعم الاوبريتنج سيستم لينكس ويندوز ماك، كذلك في الدوكر موجود. هنا مباشرة راح تروح للويندوز وتقوم بضغط كليك وهنا راح يتحمل مباشرة. راح نختار المكان اللي تم تخزينه، اختارنا مثلا اللوكيشن البارشن اي او اي مكان راح تقوم بتخزينه وتقول له سيف.
هاي شوف السايز 685 ميجا، حجمه خفيف وسريع التحميل. مثل ما تلاحظ ظهر بإكمال عملية التحميل. والآن تروح إلى مكان التخزين، راح نشوفه احنا قمنا بتخزينه في الإي، وهذا راح يكون الملف وهو يكون مضغوط. هنا نريد فك الضغط. هنا عندنا ملاحظة جدا مهمة تؤخذ بعين الاعتبار، اللي هي دائما أريدك تركز على شغلة واحدة. الأومنت من تقوم بتخزينه خزنه أو احتفظ فيه وتقوم بتثبيته دائما في البارشن اللي هو نون سي. يعني بمعنى كل سي وكل المكان، مثل في الداونلود هو تابع للسي، في الديسكتوب تابع للسي، وكذلك في الملفات السي لا تقوم بتخزينه في هذا البارشن، لأن بعد ما تثبت، بعد ما تقوم بتنفيذ البروجكت راح تكون عندك بعض المشاكل والانتجريت ما راح يكون بصورة صحيحة. فهنا ننصح بتحميل وتثبيت في البارشن دي بارشن اي، ما عندنا اي مشكلة، راح يشتغل بصورة صحيحة. هسه الان مثل ما تلاحظ هو مخزن في الاي ومباشرة كذلك. يعني هنا ما تنشئ فولدر، يعني تقول دوس رايت كليك وتدوس نيو مثلا وتسوي فولدر وتكتب هنا اومنت مثلا بروجكت، وبعدين تقوم بخزنه تحت داخل هذا الفولدر وتنفذ. لا، لان هذا الباث عندك يطول ويصير في بعض المشاكل. هنا يكون مباشرة. كل ما عليك الان هو فك الضغط، مجرد تدوس رايت كليك وتعمل اكسترات هير، بس تدوس راح تشوف جاي فك الضغط الملف وظهر عندك الفولدر اومنت بي بي دوت 5.6.2. الآن راح تدخل على الفولدر اومنت 5.6.2 وراح تظهر لك كل الفولدرات والفايلات. هنا تروح إلى جهة الويندوز كوماند سكريبت اللي هو هذا، يعتبر شلون كوماند لاين اوف الويندوز. هنا هذا نعتبره الكوماند لاين المتعلق بالاومنت، فمن خلاله راح نقوم بتثبيت، من خلاله راح نقوم بفتح الاي دي اي بالاومنت بلس بلس. هذا الفايل بس تدوس دبل كليك راح يفتح عندك بهاي الصورة. هنا يقول لك اذا تريد تبلش فقط اضغط اي كي، مجرد تدوس انتر راح تشوف عمل اكستراكت لكل الفايلات والفولدرات الموجودة داخل الاومنت 5.6.2.
راح تشوف ظهر لك press any key to continue. هنا راح يكمل لك عملية التثبيت. بس دوس انتر راح تظهر لك واجهة جديدة اللي تطلب منك شغلتين تسوي فيها. هاي الشغلتين اذا كتبتها بصورة صحيحة ونفذتها راح يكون تثبيت الاومنت بصورة صحيحة. مجرد هنا مثل ما كاتب انه اضغط ./configure بعدين تدوس make. هاي الخطوات الاثنين هي راح تقوم بعملية build للسيموليشن لايبراري. كل المكاتب الموجودة داخل السيموليشن راح تقوم بعملية بنائها في خلال هالعمليتين. اذا تم بنائها بصورة صحيحة راح من نطبق البروجكت، من تنشئ بروجكت داخل الاومنت راح يشتغل عندك بصورة صحيحة. فالان مجرد تكتب ./conf small letter conf وتقدر تدوس التاب في الكيبورد يكمل لك الكلمة، وهنا راح تدوس انتر. جاي شوف جاي يعمل تشيك على كل الفايلات، وجاي تلاحظ الفايلات جاي يبدي بإضافة وتغيير لهنا، جاي يعمل عملية البولد لللايبراري الموجودة. راح تلاحظ ظهر لك هاي الرسالة your path contained omnet bin.good. بس يعطيك الباث يقول لك good معناتها اول خطوة مشينا بصورة صحيحة. الان ننتقل للخطوة الاخيرة وتقوم كملة تثبيت الاومنت. مجرد تكتب هنا كلمة كلمة make بعدها تدوس انتر. هنا جاي تلاحظ يعمل بولد كذلك للسيموليشن ويكمل عملية البناء. هنا جاي تلاحظ فايل موجود cc راح تشوف كلهن يقوم لهن بيلد. انا الان راح اقطع الفيديو لان هاي الخطوة تاخذ وقت. بعد ما تنتهي مباشرة راح نرجع ونكمل التسجيل. بعد ما يعمل بولد لكل اللايبراري المتعلقة في الاومنت بلس بلس راح تظهر لك هاي المسج بالاخير يقول لك now you can type omnet pb to start the IDE. هاي الرسالة تدل على انك ثبتت البرنامج بصورة صحيحة. كل ما بقى انه تفتح الواجهة، تفتح البرنامج. شلون تفتح البرنامج؟ مجرد هنا تجي وتكتب omnet pb. هاي طريقة لفتح الاومنت بلس بلس. شوف كتب starting the omnet IDE وهاي الايقونة المتعلقة فيه. هنا راح يطلب من عندك تحديد الورك سبيس فولدر. وين الفولدر الموجود بالاومنت؟ الباث راح تخلي فيه كل البروجكت راح تشتغل فيه. داخل الاومنت راح نقوم بانشاء البروجكت. هاي البروجكت الموجود شلون وين راح يتم تخزينه. فهنا بالبداية لازم نحدد، واحنا نخليه بالعادة بالسامبلز يعني الديفولت. هنا ونقول له ما تظهر هاي الرسالة. هاي وين موجودة؟ مثل ما نلاحظ بالاي، هذا احنا بالاي بالاومنت 5.6.2 وين سامبلز اللي هو هذا الفولدر. هذا الفولدر هذا الورك سبيس المتعلقة في الاومنت. فاحنا راح نقول له اعمل لانش، يعني خلاص اعتبره هذا ورك سبيس. فمن ننشئ بروجكت راح يتم اضافته هنا البروجكت. راح نقول له لانش. هنا تعمل اكس حتى تفتح برنامج بصورة صحيحة. تطلع لك هاي الرسالة يقول لك انستل اينت فريم ورك. اكو فريم ورك اينت
موجود في الويب سايت، واذا تخلي اكس يعني تخلي صح راح يقوم بعملية الداونلود ويقوم بثبته في الاينت، يعني يسوي له استدعاء. احنا هنا بهالخطوة ما نريد الاينت فريم ورك. كذلك يقول لك اكو بروجكت اكزامبل موجودة بالباث اللي شفناه، يعني هسه قبل قليل من رحنا على السامبل اللي هو هذا السامبل، هاي الاكزامبل الموجودة داخل السامبل ورك سبيس. هل تريد استدعائها داخل اومنت بلس بلس وتظهر عندك بالقائمة او لا؟ هنا احنا في هاي الخطوة كذلك ما بحاجة اليه، فراح نقول له اوكي. كبر الشاشة. هنا لا تلاحظ بالجهة اليمين واسفل الشاشة جاي يعمل اندكسر، وكمل عندنا بصورة صحيحة. هنا تعمل اكس تعمل اكس لان كلهن ما تريد تعلق فيهن. الان فتحت الاومنت والاومنت عندك شغال. خلونا نثبت صحة تنصيب الاومنت بلس بلس. طريقة اثبات هو نروح من ندوس اكس يعني نلغي هالواجهة، ونروح للكوماند لاين انترفيس للاومنت اللي هي هاي الواجهة. هاي احنا اوريدي هي مفتوحة عندنا، خلينا نلغيها كذلك. يعني الان اعتبر البرنامج راح يفتح من جديد. هنا اومنت هاي فتحناها. راح انفذ اول بروجكت. هذا البروجكت هو اوريدي مخزون بالسامبلز اللي شفناه بمجموعة من الاكزامبل، فخلونا ننفذ واحد من عندهم ونشوف هل تظهر الواجهة، هل راح يشتغل. اذا اشتغل وتنفذ معناته التنصيب بصورة صحيحة. هنا راح تكتب cd samples، لان احنا راح ننتقل من الاومنت ندخل داخل هذا الفولدر samples. بعدين من السامبلز راح نروح الى ناخذ اي واحد من هذين الاكزامبل. راح ناخذ اول واحد اللي هو الالوها. خلونا نكتب الو وكملها. هنا راح تدوس انتر. الان لو تلاحظ احنا داخل هذا الاكزامبل، داخل هذا البروجكت الموجود في الاومنت بلس بلس. طريقة تنفيذ هذا البروجكت شلون ننفذه؟ مجرد ندوس دوت سلاش ونكتب اسم البروجكت الوها وندوس انتر. هنا شوف جاي يعمل لودينج للفايلات وراح يفتح لك الكيوتي انفايرمنت. يعني احنا اللي هي هاي الواجهة متعلقة بالكيوتي، لان عندك كوماند لاين انفايرمنت اللي احنا كتبنا فيها وهنا تظهر مرات النتائج، وعندك الكيوتي هاي شوفها كيوتي انفايرمنت اللي هي تراويك الواجهه والشغل. خلينا ندوس هنا اوكي وندوس رن. في حال المسجات تم تناقلها، في حال بدت الحركه يشتغل، معناتها انت الان تحققت من تثبيت الاومنت بصوره صحيحه.